Bonsoir يا حلوين، كيفكن؟ شو الأخبار؟ شو أخباركن؟ شو برنامج اليوم؟ اليوم رح نتداول، رح نعمل فعالية وبس. اليوم خفيف نظيف لأنه مبلشين بكير وثلاث أرباعكم بالشغل، لأنه أنا بشتاق لكم، بعرف إنه أنتم بتشتاقوا لي كمان، أنتم موجودين حصرا. فاليوم حنبدأ كمان يكون target تبعنا 2000 وإن شاء الله نسكره بسرعة وبلا ما نتعذب حتى. خلص ما تواخذوني، قلت لكم بدل ما نكنسل ال live بعمله بكير، فأنتوا اختاروا. بعرف انكم بالشغل، عقبال ترتاحوا من الشغل بقى. Thank you، هاد نوركم. Okay، عندنا سؤال من محمد عم بيقول بتربحين دائما كل الصفقات؟ لا لا اكيد لا. امبارح ما بعرف حضروا البوستات اللي انا بنشرهم على القناة، كان مبين يعني كنت عم احتدينا بخسارة، خسرنا اول شيء، نزلنا يعني تحت المبلغ اللي كنا مبادئين فيه، وبعدين عوضنا فارق خسارة لحتى سكرنا target تبعنا. على فكرة في كتير تفاوت، ناس بتقلي هذا الوقت كتير مناسب، وناس بتقلي وناس بتقول وين الاسئلة. بتقدر تبعت لي الاسئلة على الخاص، انا بشوف كلياتها مشان نحافظ على خصوصيتكم، تكون الأسئلة موجودة دائما على الخاص. تحبوا نفتح لكم الأسئلة هيك تصير للكل؟ ما عندي مشكلة أنا. هلأ صار فينا نبدأ، خلونا هلأ ننتقل لجلستنا، يلا نبدأ مع بعض. Okay، مثل ما شايفين العملة اللي اخترناها لليوم هي اثيريوم OTC، وارد نغيرها. حنبدأ ب 34,000، امبارح سكرنا 2000 دولار ك target، الوقت 5 ثواني، ال amount 250، وارد نغيرها. وكمان عندنا ثلاث مؤشرات انه ال RSI، ال MACD، وال moving average. رح نعمل scalping ب time frame قصير. اذا عندكم اسئلة وحتسالوني هلا ليش عم نعمل scalping، حجاوبكم بال break اللي حنعمله. Okay، خلينا نشوف الاتجاه العام. ما كان عندنا breakout، غالبا sell صار قلب هون عنا ال market. It's okay. بلش ال MACD يقلب، MACD بيورجينا الاتجاه العام للسوق او الترند العام. خلونا نعلي ال amount نخليها 300، ما بحب انا النص تكون 350، شو هيدا؟ 250. Okay، بلش يقلب معنا مرة تانية، مثل ما مبين شوي اهدى من امبارح. امبارح كان مش عادي، مش عادي ابدا. فخلونا نشوف، بس يكون مؤشر ال RSI عند ال 30 ال risk بيكون عالي، ما تعملوا اي trade، انطروا لحتى يصير عندنا breakout، بس يكون عند ال 50. Okay، شوفوا وحده بوحده، وحده بوحده، بدنا ننطر لحتى يصير في عنا يصير breakout. ما بظن. عرفنا من اللي قبل، شوي صعب يصير breakout هلا. سكرنا أول 1000 لليوم، بعد بدنا 1000. مرة تانية، مرة تانية. شوفوا الصفقات يلي عملناها لليوم، رابحة يعني، رابحة رابحة. خسرنا هلا آخر تنتين. نضاعف شوي ال amount نخليها 400. اثيريوم بعد 92، او البيتكوين صار 92. يلا نغير على البيتكوين. Okay، الله شو هال breakout الخارق هاد. Okay خسرنا، it's okay بسيطة. مرة تانية، شوفوا عملنا تنتين، كنا ماشيين كتير منيح، عملنا وحدة تنتين ثلاثة أربعة خمسة ست صفقات ورا بعض هون ربحناهن. بعدين عنا هون وحدة خسرناها، تنتين ربحناهن، تنتين خسرناهن. ننطر بعد شمعة. هلا عجبه يغير، هلا عجبه يغير. خسرنا المبلغ كله، كنا كتير قريبين، كلها بسبب ثلاث صفقات. بس نحن ما ننسى انه ال amount اللي عم نفتح فيها ال trade كتير كبيرة، 400 دولار. فاذا عم نربح حيكون الربح عالي، واذا عم نخسر حيكون كمان خسارة double. كنا كتير قريبين نسكر ال target وننتقل بقى للفعالية اليوم. ييه. Okay صار عنا breakout حلو. واخيرا سكرنا ال target تبعنا لليوم بصعوبة، بس ما كتير صعوبة يعني، عادي normal. خسرنا ال amount يعني مرتين، نسكر اول 1000 دولار ونرجع نخسرها مرتين. المرة الثالثة زبطت، كفيناها لل2160 فينا نقول. هيك كانوا الصفقات الأخيرة يلي عملناها لليوم. فيكم تشوفوا صراحة يوم جيد، ما رح أقول إنه كان فيه كان سيء ولا شيء، أنا شايفته جيد. هيك ابتدينا وحدة ربحناها أول صفقة عملناها، بعدين تنتين خسرناهم، بعدين عملنا وحدة تنتين ثلاثة أربعة خمسة ست صفقات ربحناهم. هون سكرنا أول 1000، بعدين صار في عنا تردد شوي، تنتين نخسرهم، تنتين ربحناهم، هون خسرنا واحدة تنتين ثلاثة بقيمة 400، بعدين عملنا أربعة ربحناهم. هون سكرنا أول 1000 مرة تانية، قلت لكم خسرنا أول 1000 مرتين، المرة الثالثة المرة الثانية سكرناها، لحتى بالأخير سكرنا ال1000 يلي بعدها. عملنا واحدة تنتين ثلاثة أربعة خمس صفقات ورا بعض وربحناهم. Yay! هلا صار فيكم تباركوا، هلا صار فيكم شو تباركوا وتقولوا لي شطورة ليا. مساء الخيرات يا سمير، thank you، الله يبارك فيك يا حبيباتي. دخيل عينكم. شوفوا بس ان اول شي لكم طبيعي نخسر شوي كبداية لحتى نعرف كيف عم يتحرك معنا المؤشرات وكيف ال market عم يقلب. بس اليوم فيني قيمها كجلسة جيدة يعني عمليا. هلا يا حلوين، اول شخص بيبعت VIP رح ياخد 50 USDT. Okay بلشنا مشان تشوفوا، مشان تشوفوا. بعتوها مرة واحدة، مرة واحدة بس بعتوها، لأنه إذا عم تبعتوها كذا مرة عم تطلع الله المنافسة شرسة اليوم. Okay هلأ بظن صار فينا نشوف مين أول شخص بعت VIP، صح؟ صح. Okay شوفوا هي folder ال VIP اليوم، الاختيار من ال VIP أكيد بتعرفوا هذا الشي. فرح ندخل هون نشوف مين أول شخص بعت بعد ما نشرنا ال post. اليوم حظ مين يا ترى؟ حظ يوسف اليوم، حظ يوسف. يوسف بظن لهيك بتابع على اليوتيوب، ما رح نزعلك يا يوسف، حظك حلو أكيد ما حنقول لك لا. بظن لهيك بيكون النت عنده أسرع، ما بعرف ما بعرف. اسألوا ليوسف شو السر، خلونا نسأله هلأ كلياتنا مع بعض شو السر يا يوسف. إن شاء الله ألف مبروك يا يوسف، إن شاء الله بضعفهم أكتر وأكتر. يوسف بورجينا تداولاته ما شاء الله، امبارح شاركنا تداولاته. شوفوا يعني المبلغ هو صحيح بياخده بيتداول فيه، صار عنده 3000. ما شاء الله ما شاء الله عليك يا يوسف، برافو عليك. Okay وصلت كمان يوسف، ان شاء الله الف مبروك. طبعا نعمل review سريع للصفقات اللي عملناها اليوم. اليوم طلعنا بربح كمان 2000 دولار، ابتدينا صرنا 36000، عم نكبر ال target قدامكم. هيك يا حلوين، هون ب live بكره، انتبهوا على حالكم. اذا عندكم اي اسئله او استفسارات اكتبوا لي اياها، حجاوبكم بسرعه. اتمنى لكم يوم لطيف حلو مثلكم وطاقه حلوه، بحبكم كتير و bye bye.